صباح الخير. صباحك نور يا منويا. ليه؟ انا عملت امبارح ده شنو؟ تجي متاخرة وانا ما اخذت الدواء، وانا كمان كنت منتظراك تحميني. يا امي انا بتاخر وين يعني؟ ما انا ما في الشغل يعني. انا كل يوم انت حتقعدي تقولي لي حتة انك انت بتيجي متاخر. طيب انا اعمل شنو؟ ما انا شغالة يا امي. انا والله العظيم زهقت من الكلام ده، كل يوم نحن في الموال ده. الليلة زهقت من ماما من امك؟ رايك شنو؟ طيب انا اسفرك لساره، امشي على الاقل ذاتك تونسي مع اولادها شوية، انت طولتي منهم شديد وتغيري جو بالمرة. دي طريقه جديدة، واحدة برا واحدة جوا، والاثنين ما جايبين خبري. امي انت انا قاعدة لك لمتين، ما انا في النهاية حعرس وحامشي، حتعملي شنو؟ لازم تقسمي الوقت بيني وبين ساره، مرة مع ساره ومرة معاي. اي مرة معاكي ومرة مع سارة، ولا معاكي ولا مع سارة، وامشي شوفي شغلك وعفيت لك. خلاص طيب، عايزه حاجة من برا؟ عايزة سلامتك.